القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن الغسران على جميع سعادتي وأفكاري. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. امبارح كنت جالسه كندور في البيت وهو بان لي هاد الفاز، بنت لي ديك الطبله اللي محطوطه لها بغيت نوريها لكم. بنت لي هاد الطبله اللي في الاصل كنت دايره في هذيك الفاز نيت وهاد الكتوبه والقران وقرعتي الماء جايه باش ما شنو كنت باغا نهز، وعرفتي ولا لقى هادشي كامل فازق. واكتشفت بان هاد الاخت الكريمه ولات كتقطر، يعني مهرسه ولا معقلتش انايا شنو. وعاد جاتني لحظه ادراك انني ملي كنت واحد النهاريات بغيت نظف هاد الشيء بحال خبطتها بالجهد. دابا انايا خاصني نقلب فين غادي ندير هاد الاخت الكريمه، رحله البحث عن فاز جديد. نية نسخن البطبوط باش نفطر نحرقو. البنات قررت نلبس هاد اللبسه هادي، هي صايه ومع هاد الجيلي وتريكو. الصاك غادي ندير هذا السبرديله باقي ما عرفتش، غالبا غنلبس سبرديله في الباج وشال في الكحل وغادي تجي لبسه يا سلام وغادي نوريها لكم. ترى هكا اللبسه جاتني بحال هكذايا. هذا هو ليكرون اللي غادي نولي ندير. كنت كندير هذا ديال افين، دابا غادي نولي ندير هذا ديال لاوش بوزي. عرفت شنو وقع ليا؟ انا كنت كنستخدم ديال افين لكن راه كان كنشف ليا وجهي وكنت كندير قبل منه كريم يعني صغاف. كندير هذا كنضغطي لابو بهادي عاد تندير ليكرون صافي هادشي اللي تندير وتندير تنت وتمسح حوايج. شكون قال انا ما معطلاش؟ معطله وشابعه عطال واخا هكا جالسه نصور لكم كاع ريلي وي مي. شكون بحالكم؟ غنهبط هادي شوف مرايا باش نشوف. قلت لكم بلي ما غاديش نبقى ناكل فرماج، لكن هاد اسبوع كامل وانا صابره. جيت حتى النهايه ديال الاسبوع بصباح فطرت بفرماجه، والبارح بالليل خديت فرماجه، وفي كاسكروت خديت فرماجه ويا سلام. ما حسيتوش انه هو اللي تيادي لي البشره ديالي، ما عرفتش حيت بحكم انني ما كليت حتى شي فرماجه في هذا الاسبوع ومع ذلك خرجوا لي شي حبات. ما يمكنش. واللي ما تيخرج لي الحبات في هنايا في وجهه راه تيخرجوا في الكتاف وفي الظهر وهنايا في الصدر. قلت لكم في انستغرام عطيوني زعما الاسئله اللي باغيين تعرفوها عليا، يعني مثلا اسئله عاديه، يعني قلت حتى الليل او غدا نجاوب ان شاء الله على جميع الاسئله ديالكم ونهضر على بزاف ديال المواضيع. خبركم هاد الايام حطيت لكم في انستغرام الريلات ديال كيفاش تفيقوا للفجر وكيفاش تستغلوا هاد العطله ما امكن. انا ديجا صراحه ما عنديش بزاف ديال الحفاظه لكن ضروري خصني نستغل هاد العطله. ما درتش تو دو ليست باقي ما درتهاش. يلا انا عندي داكشي في بالي، عارفه داكشي تمام ولكن الا دابا غادي نسالي غادي نوطيه في التليفون، ما غاديش نوطيه في الوراق تنجي للدار عاد غادي نعاود نوطيه في الوراق باش هكا ما يهربش ليا كلشي ونصدقوا لذيذ لحب الملوك. شرات لي خالتي هاد عود الاراك ملي نجي ان شاء الله نصايبوا معاكم. ثالث هذا هو اللوك النهائي. انا نوريكم شنو لبست في رجلي. لبست هاد لي كونفيرس جات زوينه وهاد الصاك. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us
كيفاش نشريت كيوتة. ما عرفتش علاش كنموت على القراص. نخبركم بلي قبيله رجعت للدار وصليت الحمد لله، وخاطر راكم عليه صلوات، صليت قريت الورد، نشرت شي حوايج وطويت شي حوايج ودوشت، خديت واحد الشاور. الا بغيتو تعرفوا كيفاش تستغلوا العطله هذه غادي تلقاوني حطيت لكم ريل في انستغرام، وكيفاش تفيقوا للفجر، كيفاش تضبطوا داكشي الامور ديالكم كاملين باش تفيقوا للفجر. هادشي كامل غادي تلقاوه في حسابي في انستغرام، هذا هو. سيروا وكتبوا تعليقات زوينين وهضروا معايا تماك. الخرجه كانت زوينه الحمد لله، واستمتعت مع خالتي وبنات خالاتي وبنت اختي. دازت الخرجه يا سلام. مشينا للمدينه، حطيت لكم بوكس في انستغرام وقلت لكم حطوا لي كاع الاسئله اللي بغيتو تعرفوها عليا اللي باقي ما عرفتوهاش. فجاوني بزاف ديال الاسئله وانا غادي نحاول نجاوب على اللي كيتكرر دائما. الناس ديال الانستغرام ماشي هما الناس ديال اليوتيوب انا عارفه، والناس ديال اليوتيوب ماشي هما ديال الانستغرام، وكاين اللي من يوتيوب وانستغرام وتيك توك. يلا نبداو. حنتاش عندي ما نقول لكم. مبدئيا كنت باغا ناخذ تليفون ماما ولا تليفون اختي ولا اي واحد في الدار باش نجاوب على لي كيسيون. عرفتوا حلت المشكل حيت غادي نجاوبكم من الطابليت، صافي هكا غادي يكون ان شاء الله ساهل دغيا باش انني نجاوبكم. وغادي نبدا باكثر سؤال كيوصلني: واش ماماك وباباك ميتين حينتاش تقولي لينا ماما الله يرحمها؟ واسمحي لي على هذا السؤال، بالعكس عادي ماشي مشكل. غنشرح لكم. انا كيف كنت قلت لكم باللي ماما ماتت فاش كانت عندي انايا عامين، يعني باش كنت باقا صغيره كنت عارفه والو، كانت عندي عامين في حادثه سير. كانت هي بابا ما ماتش، بابا باقي عايش وماما ماتت. فانا بقيت مع خالاتي. واش ماماك وباباك ميتين حينتاش تقولي لينا ماما الله يرحمها؟ واسمحي لي على هذا السؤال، بالعكس عادي ماشي مشكل. غنشرح لكم. انا كيف كنت قلت لكم باللي ماما ماتت فاش كانت عندي انايا عامين، يعني باش كنت باقا صغيره كنت عارفه والو، كانت عندي عامين في حادثه سير. كانت هي بابا ما ماتش، بابا باقي عايش وماما ماتت. فانا بقيت مع خالاتي، ترعرعت معاهم، كبرت معاهم. فهذيك الفتره اللي انا كبرت معاهم كانت مرت خالي وخالتي رباتني، يعني كانوا معايا هما بزوج. هذيك الفتره طبعا هما اللي رباوني. كنت كنقول لهم ماما ماما ماما، وانا اصلا ما كنتش كاع عارفه باللي واحد الوقيته باش كنت صغيره ما كنتش عارفه باللي ماما ماتت. وكنت يعني كنقول صافي عادي. تا جاتني تا كبرت واحد شويه وقالوا لي خالاتي باللي راه ماماك ماتت، وحاولوا يشرحوا لي كذا، وقلت لي صافي ماشي مشكل، يعني انا باقا صغيره ما عارفه والو، الموضوع غادي يمشي عادي. من بعد باش وليت كنقرا في السادس، وليت كنقرا في الخامس، بقيت كنمشي عند خالتي وتنقول لها ماما. دابا خالتي هي ماما، مرت خالي وخالتي هما اللي تنقول لهم ماما، اما خالاتي الاخرين تنقول لهم خالاتي عاديين، ولكن هما راه في قلبي بحال ماما. تنقول لهم خالاتي صافي انا رعيت بغيت نشوف ماما، توحشتها، واش بصح هي ماتت؟ عرفتي ديك الاحساس ديال انك باقي صغير ما متيقش بلي ماماك ماتت، يعني انت عايش وانك اصلا كتقول. واحد النهاريه تعبتو ما يمكنش، جاتني واحد الهستيريا في شكل كنت كنقول صافي بغيت ماما، فين هي ماما؟ على بالي باش انها مسافره، على بالي ما نعرف اش. المهم صرحوني وجات لحظه ادراك وعرفت بان ماما ماتت. جاني واحد العوض من عند الله كبير كبير بزاف، عرفتوا ما تتخيلوش. الحمد لله ربي خدمني ماما وحده وعطاني بزاف ديال الامهات اللي هما خالاتي. عشت معاهم، تعلمت منهم، تعرفت عليهم، تعرفوا عليا، وحنا عايشين مع بعضياتنا تنتعرفوا على بعضياتنا كتار وكتار. انا عارفه انكم كتقولوا لي بلاصه الام كتبقى في شكل، بصح انا متفقه معكم. حتى شي حد ما يقدر يعوض بلاصه الام، وراه يعني كل نهار كندعي معاها، كل نهار اكيد كنتوحشها، وكل نهار تنحس انني باغا نشوفها، بحال توحشت عينيها وخا عمري شفتهم، بحال توحشت ريحتها وخا انا اصلا عمري سميتها. anyway هادشي كامل بغاها الله، هداها الله، وماشي خساره في الله الا هو كان عارف على جدها. كل حاجه للحكم.
في ديك الوقيته اللي ماتت فيها ماما انايا بقيت مع خالاتي، حيتاش انا اللي بغيت نبقى معاهم، وبابا الحمد لله باقي عايش. زائد نقول لكم واحد الحاجه، باللي ماما ماتت شهيده. اول حاجه حيت دارت كسيده، وثاني حاجه حيت كانت حامله. يعني وقيله في الشهر السادس الولد اللي فكرتها باقي عايش كان غادي يكون عنده 12 عام، كنا غنسميوه الياس. يا الشعور والاحساس. ان شاء الله تكون من اهل الجنه يا ربي، وهي وجدتها وجميع المسلمين. بس البنات اللي كيقولوا يعني ماماك عادي ما كتوحشيهاش ما عرفت اش، ماما ماتت باش انا كنت باقا صغيره، ما عقلش عليها بزاف. وانا فخوره كون ماما نجاة الله يرحمها هي ماما، حيتاش لحد الان سميتها باقي كتذكر فاش كنكون خارجه تنتلاقى مع شي مرا ما تنعرفها ما تتعرفني تتقولي واش نتي بنت نجاة الله يرحمها، وتتبقى تعنق فيا وتتسلم عليا. كنحس بواحد الفخر كيشدني من صبعي الصغير، وهذه الحمد لله حاجه زوينه. الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. نزول السؤال اللي بعده لقيتوش ليه هنايا، ولكن انا غادي نجاوب عليه حيت حتى هو دائما كيوصلني وما حدنا هو من امتى وانا دايره الحجاب دايره من وكانت عندي 4 سنين. منو انا كانت عندي 4 سنين وانا دايره الحجاب. الاول ما كنتش متقبلاها حيتاش كنشوف البنات دايرين قرينات دايرين ضفيره. كنت ملي كنمشي للمدرسه تندير ديك الدره فريو تطير في الهواء، بسبب ان كان ديك الوقيته بابا جا ودار ليا 1 و 3 لبسي الحجاب. ما كنتش عارف علاش انا لبسته، وما كنتش عارف علاش اصلا بابا لبسو ليا، ما كانت عندي حتى شي فكره. باش زدت واحد شويه وليت كنعرف انه الحجاب فرض خاصني نديرو، والله سبحانه وتعالى كيرضى على الناس اللي تيديروا الحجاب. يعني هكا كنت كندخل الافكار لراسي حيت انا باقا صغيره ديك الوقيته، وكنت كنقول خاصني نخاف من الله، ولا درت الحجاب ربي غيعاونني، ولا ما الى غير ذلك. صافي فتقبلت الفكره ديال الحجاب، ولات يعجبني الحجاب، وليت كنرتاح في الحجاب. ما بقاش عندي معاه حتى شي مشكل الحمد لله. والله يبلغني ويبلغكم الحجاب الشرعي. ايوا هذا ما كان. والمستوى الدراسي ديالي هو سيزيام، ضاعوا لي عامين. بغى يعرف القصه علاش ضاعوا لي عامين وكيفاش ضاعوا لي عامين غادي تلقاوها في لاشين. عمري 17 عام. هاد الشهر ان شاء الله غادي نكمل 18 نهار 24 شهر 10 نهار 24 2005. بردات بقيت كنهضر معكم حتى لويزتي بردات. شوفوا اشنو وصلني، غادي نحلها معاكم دابا واحد شويه. اهلا، ما عرفتش نقول لكم صباح الخير ولا مساء الخير ولا ايش. next day، نهار جديد. البارح صورت لكم ومشيت نعس، واخا ما جانيش نعاس اليوم. كنت باغا نسالي الفلوق في ديك الوقيته، لكن اليوم وصلتني واحد الحاجه من عند، الا كنتو عاقلين على هذيك البنت اللي كانت صيفطت ليا لي توت باكس كريمه في الفيديو اللي قبل من هذاك الفيديو اللي عاد حطيت، وصلوني توت باكس وشاركتهم معاكم. زوينين كانوا صراحه، والبنت ما شاء الله شغلها زوين. واليوم وصلني من عندها هودي قبيه، سو غادي نحلها معاكم دابا وغادي نشوفوا كيف دايره. مهم هاد البنت كيف قلت لكم الكوليكشن الجديده ديالها اللي دخلات هي ديال الهوديات ديال القبيات، كتخدمهم بواحد الشكل اللي ما شاء الله زوين بزاف. يعني بحال مثلا كتخدم داكشي بيرسوناليتي، الا كنتي باغي شي طبعه في بالك ولا كيعجبك شي كتعجبك شي عباره ولا شي حاجه ولا شي شكل ولا اي حاجه، هي كطبعوا لك. انا واحد الشكل كان في بالي شحال هادي، كنت باغا يا في سقاشر يا في توت باغ يا في المهم يا في شي حاجه يا في هودي. صافي كريمه سهلت علينا المواضيع وكلشي درتو لهنايا. اول حاجه هي غادا نشرب بروبوليس بالعسل بشكل ما عرفت. بروبوليس بالعسل كانت خداتو خالتي فاش كنا في المضيق، فاش كنا في مارتين مشينا للمضيق في واحد التعاونيه. وصراحه كنت ديك الوقيته باغا نجربو، صافي هي جات عطاتني واحد وخدات واحد. يقولوا عليها البنات راه داير بحال هكا بنين.
الجمال. قبيات بزاف في الكحل، اصلا ما عندي حتى شي قبيه في الكحل، عندي هديات. بلاش نوريكم. عرفتي الثوب؟ يا سلام، انا ماشي ما كنجيش وكنمدح لكم شي حاجه هكاك. الثوب يا سلام. باش نوريكم، شوفوا قطن 100% ما شاء الله. غنلبسو فوق العبايه، فوق العبايه غنلبسو. لبستو فوق العبايه حيت لابسه بيجامه لتحت. راه هذا راه كي بنغلط، راه العبايه والتريكو لتحت حتى هو سخون. شوفوا كي جاني. ما تخافوش يطيروا لكم مع التصبين ولا شي حاجه، ما شاء الله الشغل مضبوط ومضمون مزيان. غادي نخلي لكم حساب كريمه، هذا هو. سيروا عندها وصيفطوا لها مساجات زوينين كما قلت لكم. يلا كانت باديه في كونت ديالها انستغرام ومحتاجه الدعم ديالكم، خاصه هاد الكوليكشن الجديده اللي يلاه دخلات. انضمي الى القائمه. البنات عرفتوا حق الله ما نكذبش عليكم، كتقتلوني بالضحك فاش كتقولوا لي زينب واش جبتي حوايج الشتا ولا باقي. انا راه عمرني اصلا خبيت حوايج الشتا باش نجبد حوايج الصيف. انا حوايج الشتا ديما تيبقى كنلبسهم على طيله العام. غيعرفوا هادشي غير اللي مبرادين بحالي. جات عندك. سلام. توجهت. انا على طلبكم قررت باش ندير لكم روم تور. اصلا بدلت البيت وبدلت الناموسي، ماشي البيت، بدلت الناموسيه. كيف ما كنتوا عارفين انا كنت حطاها في الارض ماشي على قبل حيتاش ما عنديش هذاك الهيكل، لا حيتاش انا كنت باغا نبقى مخليها غير في الارض وكان عاجبني هذاك الستيل. لكن ملي جاتني الفرصه وجابت لي اختي الناموسيه فقلت اوكي عادي صافي جا الوقت. دابا غادي ندير لكم روم تور حيتاش نتوما بغيتوها وكلشي كيقول لي زين بغينا روم تور ناخذ افكار. يلا نبداو. هذه هي الدخله ديال الباب. باش نسد الباب، في الدخله كتكون هكذا كتكون الدخله، وتما كاين الباب. كاينه تماك هذيك النبته اللي سميتها رجل البطه، وكاين هاد الطابل دنوي. انا نوريكم اش دايره فيها. بالنسبه للناموسيه فيها هذاك المجر باقي ما عرفاش غادي ندير فيه نهائيا، وباقي ما عرفاش شنو غنخلي فيه وشنو هما خاصني بعدا اصلا غونجمون باش نرتب داكشي اللي كنت باغا ندير. شي حوايج اما اللي كنت غندير كواش ولا شي حاجه ما كاينلاش. وكاينه هنايا هاد الطبله اللي كنت خديتها من ايكيا، ما عقلتش صراحه بشحال، ب74 درهم بحال هكاك. وكاين هذيك الطابله ديال الناموسيه، كتبقى ديال الناموسيه، كنت خديتها لي خالتي من بيم، كان جاو صدفه وانا كنت باغاها، ملي لقيتها جابتها ليا. هاد البلاصه هادي دايره فيها هادشي كيعجبني. نشوف البلاصه اللي كتكون حدا الناموسيه عامره. هنا دايره الاكسسوارات. هاد الطبسيل كنت خديته من عند هذاك اللي كيبيع كلشي ب5 دراهم ب4 دراهم. وهاد الشميعه كانت وصلتني مع واحد الكتوبه من عند ليلى. وهاد الشمعه من ايكيا، الشموع ديال ايكيا صراحه واعرين. هاد الكادر تا هو من عند ايكيا، والطبعه اللي كاينه هنايا من بنترست. هاد الاباجوره هادي، هاد الاباجوره ولا معرفت اللامب من ايكيا، كانت واقيلا بشي 60 درهم، دابا راه ولات ب70 درهم. وهذاك الكروش معاه الكاس ديال الماء والأراك. وهنايا دايره كتابي ان. وهاد الشبكه هنايا صراحه حاطه داكشي ديال العنايه، هنايا ديال الضفار، هنايا ديال الاستيكات والفلايل، هنايا القرارص، هاد البانطات ديال النضاضر دياولي وداكشي الاخر. هاد الكويطه كنت خديتها من مارتيل. صراحه الكويطات ديال الشمال زوينين بزاف. عرفتي كت الا توسخات كتنظف، وحتى الجناب عندي ما موسخينش. كنت خديتها ليا خالتي باش كنا مشينا لمارتيل عند واحد السيد كناخذو من عنده الفراشات. هذه مخده عاديه، وهاد المخده جابتها لي خالتي. الغشا هذا كنت شريته وقيله من البال بالصدفه. وهاد الوريدات هادو راه خديتهم من سلا، كنا مشينا صدفه وشفتهم وخديتهم. هما راه ما كانوش هكا، راه كنت
حليتهم بالعافيه وبقيت كنلاصق وحده بوحده وتحرقت وما الى غير ذلك. المهم طلع الشكل زوين كيف قلت لكم هذاك حتى نشوف واش غادي ندير فيه. والطبله هذه هكذا كتجي حاطه هنايا الكاسك ديالي والطابلت وكتوبه ديالي الجزء الاول والجزء الثاني ديال لانك الله. وهذه غير الكوموند اللي كنت شاركت معاكم. هنايا الشارجورات ديالي تماك بوشيت ديال النضاضر. هنا كلشي مزيان. ما بغيتش نشعل الضوء حيت ما غاديش يبان لكم مزيان عكس الا خليت هكا الضوء خافت غادي يبان مزيان. اما الطبله هذه شوفوا الطبله هذه كنتكب ليا فيها الماء وهي تحل 1 2 3 بوم. وانا ما كنتش اصلا مراد البال ان هذيك القرعه كتسيل وكانت كتسيل صافي وهي تحل ليا ما رديتش لها البال صراحه. اما عن النبته هذه راه لقيت ليها حل حيت ديك القرعه هي كانت كتسيل ودرتها في هاد القرعه هذه من غير غنديباني حيت هي كبيره والفروع ديالها كيبداو يتفرعوا خاصني ندير لها شي قرعه كبيره باش ترتاح فيها مزيان وما تخنقش. دابا غير مديبانيه بها. وعندي هاد السليله ماشي المهم بحال سليله دايره فيها الدوايات ديالي باش نبقى نشوفهم وما ننساهمش. والقران ديالي هاد القران مخصصه غير الورد ديال الختمه وعندي واحد ليها مخصصه ديال الورد اليومي. اما هنايا كاين البيرو وحده العلاقه وحده هذاك اللي كنت قلت لكم خديته من بيم بالصدفه. هذيك اللامب جبتها تماك باش يبان لكم مزيان ما عليناش. حاطه تماك واحد الكرسي ودايره سلايتي فوقو كاشه والسيبور ديالي باش كنصور. هاد الزربيه كانت سلفتها لي خالتي وما عاودش رديتها لها. هذاك الكرسي اللي كان تفكر انني نغلفه ونصبغ ديك الحديده. هاد البيرو من ايكيا لاصق في الحيط وكيتسد بلاش نوريكم. كيتسد بحال هكذا الا بغيتو تسدوه. وهو صراحه عملي بزاف يقدر يجي في البيوت اللي كيكونوا ضيقين بزاف زوين. غير كتبغي تحفظي تتهبطيه بحال هكا عاود. هاد البوت هاد الدبسه سميتها البوت. هذه قائمه الاهداف. هنا حاطه الروايح ديالي وداكشي اللي كنستخدم لشعري والاكرون. الروايح عاوتاني. هنا الاكسسوارات. هنا الكتوبه ديالي هذه ما عرفتش علاش حاطه هنا. وهذه كان صايبتها لي بنت خالتي دعاء شكرا حبيبه. حتى هاد الكادر من ايكيا وهذا من هاد زعما التصويره هذه من بنترست. وهذا كان لقيته صدفه في مارتي لحدانا في صوفيا. في صوفيا في البلاصه اللي كان فيها خالتي دار خالتي معاك كتهبطوا كتلقاو قدام بابكم. وكانت صدفه وخديناه من عنده ما قل صراحه بشحال لكن كنت خديته ما بغيتش نضيع عليه الفرصه. هنايا عاوتاني الكتوبه تماك معلقه قائمه ديال الايام. وعندي هذاك التصويره. هنايا شهادات ديال القران شهاده النجاح. هنايا دايره ستيلويات صناديقه. وهاد الفلوس اللي محطوطين هنايا ديال هاد الصناديقه خصني نحطهم. البنات ماشي بالضروره ديروا صناديقه وتخليوها محطوطه على الاقل غير درهم ماشي مشكل تاع 10 ريال. راه كاش كيقول لك قطره بقطره كيحمل الواد ولا ما نعرفش حاجه بحال هكا. داكشي علاش ماشي مشكل غير ديروا صناديقه وحطوها قدامكم وكل مره بقاو ترميو فيها درهم وداكشي. هاد المجموعه من عند بلانيت. وهذه كاميرا ديالي خاسره من 1000 سنين. هاد المكانه كنت شريتها من تقدم على اساس انها غادي تبدا تفيقني ولكن راه انا متاكده مني كنديرها باش تفيقني. ماشي تنفيق انا تفيق العالم كامل. داكشي علاش ما بقيت كاع كنستعملها. الاقلام ديالي راه من ايكيا كانت واقيلا بشي 18 درهم يعني 17 درهم فاصله شي حاجه هي 18 درهم. هنايا كاين كاع داكشي اللي كيخص بالقرطاسيه. وهنايا ستيلويات وصافي هكا البيت كيكون. زائد هذه راه كتشعل الضوء مي انايا ما بقيتش كنستخدمها بزاف حيت كلشي شويه خاصك ديري لها الحجر. انا ما يمكنش لي كلشي شويه نبقى ندير لها الحجر وتعجبني فاش كنشعلها. فيها الالوان فيها الخضر والاحمر والابيض والاحمر يعني ماشي الاحمر هذاك بحال اللون ديال البوله زوينه بزاف. وتقدروا هكا تهزوها معاكم الا كنتو غاديين يعني شي مخيم ولا شي حاجه بحال هكا راه زوينه وعمليه. اما هاد العلاقات هي من ايكيا وهذا تا هو كيف قلت لكم راه من سلا وصايبتهم انايا حليتهم ولاصقتهم بالعافيه. شوفوا ها شي كيفاش ملصقين بالعافيه وصراحه صعيبه الخدمه فيهم. وتماك ها هي انا. هذا كنت مشيت للبيم غير صدفه انا بنت اختي ماشي بنت اختي انا بنت خالتي. ويا اجملها من صدفه حيت كان عندي واحد داير بحال ما عرفت الدندونه كتقول لي خالتي. حيدته واخيرا
وهاد الترتيب هذا راه ماشي ترتيب نهائي، حيت ديك الكتوبه نورمالمون بلاصتهم تما. فنوريكم شنو درت. هادوك بعدا للمعلومه، هادوك الملصقات اللي انا ملصقه تماك من بنترست، طبعوا من بنترست ولصقوهم في الحيط، راه كيجيو زوينين. فنشرح لكم. هاد النبته سميتها البوت، راني شرحت لكم كيفاش كنعتني بها. حاطه شي شويه ديال الكتوبه هنايا ودايره كاع داكشي اللي كنستخدم النهار ديالي. هاد الغونجمون كان من مينيسو، معقل صراحه بالثمن ديالو شحال، شي 25 درهم بحال هكا. وهاد السله هادي دايره فيها عبايه ديال الصلاه والتسبيح وداكشي. عبايه الصلاه هي هادي لابساها انا باش نصور لكم، وحاطه القران ديالي اللي كنقرا فيه الورد اليومي، وتماك البوزل ديال ساره، هنايا الكتوبه ديال المدرسه. تماك باقي ما مقادش نهائيا بيسي وداكشي، باقي ما مصايبش كاع، حيتاش مازال ما عرفتش شنو باغا ندير في هاد البلاصه كامله. اما هاد الزربيه هادي ديال البيت كتعجبني بزاف، حيت الشكل ديالها ما عرفت، كنحس ان هاد الشكل هذا هو اكثر نوع ديال الزرابيط يعجبني. كانت عندي وحده في الكري لكن ما بقيت كاع بقيتها، وتا هي شريتها من بين ب100 درهم. ساعه صدقات ديال الدراري الصغار، راه اللي متبعني مش هادي غيعرفها. وحتى هاد النوع ديال الزربيه راه فن، وهذا كنت متلفه غير من عند خالتي كيف قلت لكم. تماك حاطه السبرديلات ديالي اعزكم الله. وهذيك اللعيبه اللي حاطه فيها السبرديلات كانت ب 18 درهم، وكتجي يعني تقدروا تشريو واحد اخر وتشريو واحد اخر وتشريو واحد اخر، ولا عندكم بحال بلاكار وتبقى جوج تحطوا فيه سبرديلاتكم. هذا هو بيتي، وهذا هو الشكل كيفاش مرتباه. مع الماريو، هذا هو الماريو. المهم هذا هو الماريو عادي بحال اي ماريو، زوين وكبير وفيه بزاف ديال البيبان. ف يا هادشي اللي كاين. نتمنى انه الفلوق يكون عجبكم. نشوفكم في فيديو جديد بكل حماس، كل نشاط ان شاء الله. نسيت عاود الارك ما قديتش معاكم، نقول لكم ديروه في الماء، شدوا كاس وديروه في الماء، وملي غادي ترطب غادي تجي لواحد الراس وغادي تقشر منه هذا شي شويه بحال هكا. بلاتي نشرح لكم، هاد شويه بحال هكذايا، وغادي تولي عندكم بحال شعره مفرقه على شعره. من بعد غادي تبقاو تحكوا سنيناتكم. واللي عنده مشكل في اللثه هذا فانتاستيك. كنتفكر واش باقي ما قلت لكم شي حاجه باش ما نقولش علاش عاوتاني ما قلتش ديك الحاجه. حتى كنحط الفيديو عاد تبقى نقول ونسيت ما قلت ديك الحاجه، صافي خليت الفيديو الاخر. الا ما كتبتهاش عزينه براكي ما قلتيش هاد الحاجه، تبخري في الهواء يا ذيك الحاجه. فصافي هذا ما كان، نشوفكم فيديو جاي. سلامه.